السلام عليكم الحباب، الكبيدات، الصحة مزيانه. جيت اليوم نقدم معكم ان شاء الله الطريقة ديال التريد مغربية. الدجاج على حسب المقادير، القياس اللي بغيتو ديرو. عندنا العطريه، التوابل، فيه البزار، سكينجبير، الخرقوم ان شاء الله يا ربي. وغنديرو الزيت بلديه، كاس ديال الزيت البلدية ها هو حبيبات ديالي. غنديرو واحد الراس البصله، ها هو البصله كنديروها، كنشعلو البوطه ونخليو الدجاج ديالنا تيتقلى. ها هو بعد ما تقلى لنا الدجاج، ها هو الحبيبات ديالي، ان شاء الله نحركوه حتى نشوفوا واش دخلت فيه التغميره ديالو. شتي جا واحد الدجاج اللي هائل، واحد الريحة طالعه غزاله كتشهي ديال الدجاج. واخا انايا ما تناكلوش، شهاو ولادي درتو ليهم، الله يخلي لكم وليداتكم. هنا ندير المرقه ان شاء الله، نرد الدجاج ديالي يطيب. ها هي العجينة بعد ما عجنتها ليا ماما، انا ما كنقدرش نعجن بيديا حيت عرفتوا اللي كاين ضراني يديا. ها هي بعد ما عجنتها درتها في هاد اللاطه، ها هي حبيبات ديالي ان شاء الله. وغندوزو للتقطاع ديالو، غنقطعوه نقطعوه كويرات صغيورين ان شاء الله يا ربي باش ندوزو الطريقة. هو ان شاء الله طاب دينا الدجاج. شفتوا الحبيبات بعد ما طاب لينا الدجاج تنشوفوه مزيان واش طاب، كنحيدو الدجاج ديالنا باش ما يتشتتش، لان نكونوا تنطيبوا معاه هذوك التوابل الاخرين. تيجي واحد الطريقة هائلة وساهل دغيا تبارك الله كيوجد. نخليو ديك القريجيطه هي اللي كنخليو صافي. هذا ما كان حبيباتي، ما كنخبي عليكم والو. واللي وصل لهنايا ما ينساش ليا les likes، commentaire زوين، كتنساو ليا ال commentaire، الله يسهل عليكم. وطلبوا معايا الشفاء يا ربي ان شاء الله. نلوحوا البصله ديالنا، درنا 5 الفصول ديال البصل حيت التريد تيبي البصله، كما درتي فيه البصله كيجي زوين معلك ان شاء الله. ندير هنايا الفول والعدس والحلبه، ها هما ان شاء الله على اللحوم باش يطيب لينا ان شاء الله الفول ديالنا والعدس والحلبه. كنت مرطباهم قبل بساعة باش الفول والعدس ديالنا ما يتفسخش. ودرت هنا واحد 2 كوبات ديال الثوم بالقشره ديالهم، وها ماما كترد وها انا كنطيب ان شاء الله. وشوفوا التريد ديالي تيجي على مزويناتو، طريقه هائلة وما تيشربش لينا كاع الزيت، ما تنطيبش انا بالزيت كاع. تيجي واحد التريد خطير ما تشبعوش منه. ونشوفوا الكوكوط ديالنا ان شاء الله. حنا نبللو هذه الطبقة الاول، درت التريد، درت الطبق الاول حيت يدي ضراني ما قادراش نهز الكوكوت باش نحطها في الارض. كنخوي في الكاسرونه وكنبلل بطبقه بطبقه ان شاء الله يا ربي. وهذا هو التريد ديالنا كيجي هنا، طريقه هائلة الحبيبات تاعنا، نتمنىكم تجربوه. وراه وريتكم من الاول حتى الاخر، ما خبيت عليكم والو. نتمنى يا ربي تدعيو معايا بالصحة والسلامة، واللي تشهى يسمح ليا، واللي بغاة وقريب ليا في مراكش يجي مرحبا به، 6000 مرحبا. الله يكبر بكم والله يحفظكم ليا. وهاد التريد ديال اختكم ناديه واخا طيباتو ما كالتو، الله يحفظكم. ها هي واحد القصيريه ما شهيتها لكم. يلا ما تنساوش ليا les likes، commentaire. باي باي.